بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم أيها الأخوة الأحباب في حلقة جديدة من خلاصات تاريخية. كنا بنتكلم في أنه التاريخ أحيانا أو غالبا ممكن يكون ضد المنطق. النهاردة هنضرب مثال. النبي صلى الله عليه وسلم لما هاجر إلى المدينة كان أحوالها كالآتي: من الناحية الدينية فيها مسلمين، فيها مشركين لم يسلموا، وكمان بدأ يظهر فيها منافقين. المدينة من الناحية الاجتماعية كان فيها أنصار ومهاجرين. الأنصار كانوا منقسمين على نفسهم قبل الهجرة بقليل إلى أوس وخزرج وبينهم عداوات تاريخية، والمهاجرين أتوا من كل القبائل مش بس في مكة، لكن الهجرة كانت في أول الأمر فرض على المسلمين، يعني كل من أسلم كان المفروض أنه يهاجر للمدينة. المدينة اقتصاديا كانت فقيرة، تعتمد على الزراعة، أغلب منتجاتها تأتي من الخارج، يعني تستورد أغلب المنتجات، والاقتصاد يسيطر عليه اليهود. المدينة بهذا الوضع الصعب المعقد وبهذا النمو السكاني المفاجئ مع تدفق المهاجرين عليها من كل الأماكن كانت محتاجة إلى رئيس توافقي. المفترض أنها تبقى محتاجة إلى رئيس توافقي. المدينة فعلا كانت على وشك أنها تختار الرئيس التوافقي قبل هجرة النبي صلى الله عليه وسلم. اتفقوا على أن يولوا وأن ينصبوا عليهم ملكا هو عبد الله ابن أبي ابن سلول، وكانوا بدأوا في مراسم التتويج وصناعة التاج واللي هو الخرز ونحو هذا. القرار المنطقي الذي يبدو هنا إنه المسلمين المهاجرين من مكة اللي هم عانوا من الاضطهاد في مكة، ويعني خارجين فقراء بغير أموالهم، عندهم مشكلة ضخمة أبرزها مشكلة التجانس بين المجتمع الجديد، أبرزها مشكلة توفير موارد للمجتمع الجديد اللي حصل فيه طفرة. المفروض ان هم يفكروا في يعني اخذ حرية الدعوة، التصالح مع الطوائف الموجودة. تبدو فكرة الرئيس التوافقي دي فكرة ظريفة وجذابة ومناسبة مع وجود المشكلات دي، خصوصا وان النبي صلى الله عليه وسلم والمهاجرين خارجين يطلبون حرية الدعوة. لكن ما فعله النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن كذلك، ولكنه أنهى النظام السياسي القديم في المدينة وبدأ نظاما سياسيا جديدا كان فيه حاكما، ووضع في وثيقة المدينة بندا صريحا يقول: وأن ما يكون بين أهل هذه الصحيفة من خلاف فإن مرجعه إلى الله وإلى محمد رسول الله. ليه طيب ما كانش ينفع رئيس توافقي في المدينة وكنا نحاول نبدأ دعوة ونستثمر حرية الدعوة اللي موجودة إلى أن نصل إلى السلطة بعد تكوين القاعدة أو الكتلة الجماهيرية الكبيرة؟ لأن الصراعات الحضارية الكبرى، الصراعات الفكرية، الصراعات الصفرية ما ينفعش فيها هذا النوع من التدرج، لابد فيها من البدايات القوية الحاسمة. يعني دولة المدينة أو دولة الإسلام في المدينة بدأت هكذا بقرار حاسم وباختيار حاسم، حتى ولو كان يترتب عليه كثير من العداوات مع اليهود ومع عبد الله بن أبي بن سلول ومع غيرهم ومع قريش كمان. بينما تطبيق الأحكام والتدرج في نهضة هذه الدولة وفي تطبيق الشريعة فيها هو الذي يحتاج إلى هذا النوع من التدرج، وهو ما كان، ونزلت الأحكام الشرعية تدريجيا في دولة المدينة. أي ثورة من الثورات، حتى أي انقلاب عسكري، أي تغيير حاسم، لابد أنه يحمل فكرة ما، وهذه الفكرة لابد أن يثبتها وينفذها بخطوات حاسمة وجريئة وقاصمة، ولا تدع فرصة لأعداء هذه الفكرة في أن يعودوا مرة أخرى. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.